الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن نبينا وإمامنا وعظيمنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إن معنى الأسوة هو كمال المتابعة للنبي عليه الصلاة والسلام، وإن من ضد هذا المعنى هو المخالفة للنبي عليه الصلاة والسلام. هذه التربية التي رباها للناس عليه الصلاة والسلام قائمة على الاتباع المحض لرسول الله عليه الصلاة والسلام. تربية النبي عليه الصلاة والسلام لصحابته الكرام تربية قائمة على الاتباع، ما فيها هوى، ما فيها تمييز بين الألوان والأعراق والغنى والفقر. والإسلام نفى ونهى الناس عن هذا المبدأ، لأن من كمال اتباع النبي عليه الصلاة والسلام التمام في متابعته. من كمال محبة النبي عليه الصلاة والسلام متابعته عليه الصلاة والسلام فيما أمر. لكن للأسف اليوم الناس جاءوا بعبادات تخالف ما أمر النبي عليه الصلاة والسلام، لكن حتى يجملونها وضعوها على إطار وعلى شكل محبة النبي عليه الصلاة والسلام. يا أخي، هل وجدت أفضل من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام؟ هل ستجد في الدنيا أفضل من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام الذين رأوا رسول الله عليه الصلاة والسلام فطبقوا ما أمرهم به النبي عليه الصلاة والسلام، فلا زيادة فوق ما أمر به النبي عليه الصلاة والسلام أبدا، ولا اتباع إلا لصحابة النبي عليه الصلاة والسلام. ويوم أن ترك الناس هذا الدين اتجهوا إلى البدع والخرافات واتباع الجهويات والقبليات. الآن السودان ده المدمر شنو؟ غير إنت أبيض وأنا أسود. السودان ده المضيع شنو؟ غير إنت من الشمال وأنا من الجنوب وأنا من الغرب. المضيع شنو؟ الفتنة الحاصلة الآن أليست من جهل الناس؟ والنبي عليه الصلاة والسلام الذي هو أسوتنا لما تكلم عن القبلية والعصبية قال لهم دعوها فإنها شنو؟ نتنة منتنة، ما حتفرق بينكم حاجة غير العصبية والقبلية دي، غير أنا أبيض وإنت أسود، غير أنت مظلوم وأنا ما مظلوم، غير أنت لونك أبيض وأنا لوني أسود، غير أنت من الجهة الفلانية والجهة العلانية. ده كله من نقصان الدين، ده كله من عدم معرفة ما أمر به النبي عليه الصلاة والسلام. هذا كله من الجهل الذي عم الناس. ويا أخي، هذا الدين لو جيت عليه بالكلية هذا الدين اتباع لرجل واحد وهو رسول الله عليه الصلاة والسلام. ما في اتباع لقائد قبيلة، ولا في اتباع لمذهب معين، ولا في اتباع لرجل معين غير رسول الله عليه الصلاة والسلام. إذن لا وجود للألوان ولا الأنساب حتى بين صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام. حتى بينهم ما كانوا يقدموا لون على لون. بلال الحبشي يقف عند الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم وينطق بالأذان، والنبي عليه الصلاة والسلام يجعله في المكان العالي، والصحابة الكلام ده بالنسبة لهم ماله؟ الرجل ما عربي زيهم، ينطق بدل ما يقول حي على الصلاة يقول هيا على الفلاح، هيا على الصلاة. الصحابة قالوا له يا رسول الله يعني ما فينا زول لغته كويسة، قصدهم شنو؟ عربي، يعني عربي ما جهل منهم، وإنما إتقان لهذا الأذان. النبي عليه الصلاة والسلام قال لهم إن هاء بلال عند الله حاء،
الدنيا ما بيبقى يقيسك انت. منو قال لك الاسود احسن من الابيض؟ منو قال لك النار احسن من الطين؟ وكلنا من طين. لكن ابليس نظرته كانت مختلفه، قال له اسجد لبشر خلقته من طين؟ كيف يعني؟ ابليس شايف انه النار احسن من الطين، والطين دي فوائدها خير من النار. الطين أخير من النار. الطين فيها المعمار والنار فيها الحريق. الطين فيه التماسك والنار فيها الهشاش والهبوب والحريقة. صح ولا ما صح؟ لكن نظرته مالا قاصرة. عشان كده للأسف مصيبتنا أن هذا الجهل سيولد للأسف الشديد في هذه البلاد مصيبة عظيمة. والله أنا أخاف على هذه البلاد من الأيام القادمة. سرقت الأموال وسرقت البنوك وأخذها أناس حرامية. أين ستذهب هذه الأموال؟ السؤال الذي يخيف: من سيكون رؤوس الأموال في بلادنا في الأيام القادمة؟ أليس هؤلاء الحرامية؟ هؤلاء الذين سرقوا البنوك ونهبوها؟ دول هم اللي حيكونوا التجار. دول للأسف الشديد هم اللي هتكون عندهم الأموال التي سيتحكمون فيها في بلادنا. للأسف الشديد أخاف على هذه البلاد من أن تكون اليد يد المال ويد القوة عند الحرامية الذين سرقوا الأموال وسرقوا البنوك وسرقوا السيارات. أين ذهبت كل هذه الأموال؟ البيت فيه غسالتين وثلاثة، فيه ثلاثين وثلاثة، مش وين؟ لا تناسب السرقات حوجة السارق. أين ذهبت كل هذه الأموال وأين ذهبت كل هذه الممتلكات؟ أين ذهبت؟ والله لو لم يكن هنالك عقلاء يتفهموا هذه المشكلة وهذه المصيبة التي نزلت على السودان، سيدخل السودان في مرحلة سوداء لا يعلم بها إلا من سيراها. الناس اللي حيجيبوا البضائع البلاد هم الحرامية، حيبقوا رؤساء الأموال. الناس اللي حيفتحوا الشركات هم الحرامية الشاري رؤساء الأموال. الناس اللي حيدخلوا البضائع بمواصفات ومقاييس هم رؤساء الأموال الذين أخذوا أموال الناس بالباطل. لو لم يكن هنالك سلطان مانع يسأل كل من أخذ مال وليس من أهل المال. واحد دخل في حسابه قروش والقروش دي كثير عليه، ما في رقابة. لو لم يا أخي إن لم تستحي فاصنع ما شئت، إن لم تستحي فاصنع ما شئت. الناس لم تخف ولم تستحي من رب العالمين سبحانه وتعالى، فعلت المنكرات بأبشع الصور وبأبشع الطرق، ومع ذلك لا حياة لمن تنادي، لا حياة لسائل. للأسف اعتاد الناس وتعود الناس. المشكلة السودانيين ديل لما تحصل حاجة مصيبة طوالي بيطلعوا فيها نكات، طوالي يطلعوا فيها قصص، طوالي يطلعوها على شكل دراما ويتعايش الناس معها. هذه مصيبة لا ينبغي أن يتعايش الناس معها. ينبغي أن تحل هذه المصيبة، ينبغي أن تؤخذ الأموال من الظالمين، ينبغي أن تعالج هذه المصيبة والكارثة التي سوف تنزل على بلادنا. من سيأتي للناس بالمواد الغذائية؟ من سيأتي للناس بالملبوسات؟ من سيخاف الله عز وجل في هذا الشعب؟ من سيجعل لهذا الشعب راية لا إله إلا الله عالية؟ من سيدفع لهذه البلاد نحو دينها؟ أسأل الله عز وجل أن يجعل لهذه البلاد سلطانا تقوم فيه وترفع فيه راية لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام بحق. اللهم ربنا إنا جعلناك نصيرنا فانصرنا يا رب العالمين. ربنا إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم ربنا اغفر ذنبنا واستر عيبنا بالصالحات ربنا وبالخير عمنا يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنبنا واستر عيبنا بالصالحات وبالخير عمنا يا رب العالمين.
اللهم ربنا إن قوما عاثوا في الأرض الفساد، اللهم إن قوما عاثوا في الأرض الفساد، اللهم ربنا فصب عليهم صوت عذاب، اللهم ربنا صب عليهم صوت عذاب يا رب العالمين. اللهم عليك بالمرتزقة يا رب العالمين، عليك بهذه المليشة يا رب العالمين. اللهم إنهم يا ربنا قتلوا الأنفس واغتصبوا الأعراض وأخذوا الممتلكات يا رب العالمين. اللهم ربنا حسبنا أنت ونعم الوكيل، حسبنا أنت ونعم الوكيل، كن لنا نعم النصير يا رب العالمين. اللهم ربنا خذ حقنا يا رب العالمين ممن ظلمنا يا ربنا، خذ حقنا ممن ظلمنا يا ربنا، اشفنا فيهم يا ربنا، أوقل فيهم يا ربنا نارا تجعلهم في شتات ووئيل يا رب العالمين. اللهم يا ربنا، اللهم عجزت وكانت الأسباب كلها إلا فيك. اللهم ربنا، اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا انقطعت الأسباب، انقطعت الأسباب وقل الرجاء وانقطع إلا فيك يا رب العالمين، إلا فيك يا رب العالمين. انصرنا أنت نعم المولى ونعم النصير يا أرحم الراحمين. اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا بالصالحات وبالخير عمنا. اللهم ربنا فينا صاحب الحاجة فكن له في حاجته، اللهم فينا المريض فاشفه يا رب العالمين، اللهم فينا المريض فاشفه يا رب العالمين. اللهم ربنا فينا صاحب الدين فاقض عنا ديننا يا رب العالمين، اللهم اقض عنا ديننا يا رب العالمين. اللهم يا ربنا اصلح حالنا يا رب العالمين في هذه البلاد يا رب العالمين، كلنا نصيرا ومعينا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا سعادة وارفع منا الشقاء، اللهم أنزل علينا سعادة وارفع منا الشقاء يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، توفانا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم ربنا استجب دعواتنا، استجب دعواتنا ولا ترد أيدينا عندك وإليك صفرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.